56-2 اول مرة. اكشن. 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 ستوب. كل اللي انت عايز تعرفه عن كتابة السيناريو والحوار للفيلم السينمائي وشكل الكتابة والأساليب المختلفة في التنسيق وخطوات كتابة الفكرة والمعالجة لغاية ما توصل إلى السيناريو الكامل. فن السيناريو، احنا قلنا انه كتابة السيناريو هي وظيفة فنية تقنية بالمقام الأول. السيناريو هو تحويل للقصة المكتوبة إلى صورة سينمائية. عشان كده طلبة السيناريو في معهد السينما بتدرس كل المواد السينمائية زي الإخراج السينمائي، تصوير، حركة الكاميرا، الزوايا، الإضاءة، ميزانسين الحركة، بالإضافة طبعا إلى أسس التشويق والإثارة السينمائية. طيب، مين هو الشخص اللي احنا نقدر نقول عليه سيناريست؟ السؤال ده بيشغل بال ناس كتيرة، وفي على فكرة ناس كتيرة جاوبت عليه، وللأسف معظمهم مش عارف أساسا مين هو السيناريست، لأنه معظم اللي بيتصدى الإجابة على السؤال ده غالبا ما بيكونش له صلة بالمجال السينمائي. السينما المصرية هي اللي خلقت المفهوم الخاطئ عند الناس في موضوع السيناريست، لما أظهروا كتاب السيناريو في صورة أدباء أو مؤلفين. يعني اتفرج على أفلام محمود ياسين اللي كان دايما يتقمص شخصية الكاتب السينمائي، يقعد يفتح الورق بتاعه ويكتب عنوان الفيلم، وبعدين يروح باصص في السقف، وبعدين يكتب المشهد الأول، وبعدين يروح باصص في السقف، وأنا مش عارف بصراحة هو بيعمل إيه في السقف، يعني بيجيب إيه من السقف. ولذلك التبس الكثير من الفرق بين الكاتب وبين السيناريست. كاتب السيناريو دي وظيفة سينمائية. السيناريو بحول بيه اللقطة المكتوبة لصورة. تمام؟ إذا معنى كده إنه السيناريو أو السيناريست لازم يكون شخص دارس سينما. أما اللي بيدعي إنه سيناريست لازم يكون قارئ للأدب العالمي وعنده ثقافة أدبية، هو الشرط ده المفروض ان هو يكون موجود، مش موجود في السيناريست بس، المفروض انه يكون هذا الشرط موجود في كل واحد بيشتغل في صناعة السينما، انه لازم يكون قارئ ولازم يكون مثقف ولازم يكون فاهم. لكن مش مسألة ان هو ده شرط من شروط التوافر في كاتب السيناريو تحديدا. السيناريست مش لازم يكون مؤلف ومش لازم يكون أديب. كتاب سيناريو كتير ما كتبوش قصص خاصة طول حياتهم المهنية، لكنهم كان عندهم قدرة قوية جدا وفائقة على تحويل اللي مكتوب إلى صورة. زي مثلا يوسف شاهين اللي كتب السيناريوهات لمعظم أفلامه وحازت على جوائز عالمية وبتاع، لكنه ما كانش لا مؤلف ولا أديب. أما بقى لما حد يقول إنه لا ده في أدباء كتير قاموا بكتابة السيناريو للأفلام زي نجيب محفوظ مثلا، فده معناه انه الاديب هنا بيمارس مهنة اخرى مختلفة تماما عن مهنته كمؤلف او اديب. يعني نجيب محفوظ برع في كتابة السيناريو لانه درس السينما قبل ما يتصدى لكتابة السيناريو. يبقى احنا ما ينفعش نخلط ما بين الكاتب وما بين السيناريست لانهم وظيفتين مختلفتين، بالرغم من انه احيانا في اشخاص بيجمعوا ما بين الوظيفتين، لكن هم في النهاية وظيفتين مختلفين. قفشناه.